الاخوان، واش عمركم شفتوا فيلا اقل من 9000 درهم لل mètre carré، فيها 3 façades وجات في résidence fermée؟ كما كتشوفوا، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي، عندك بلاصة السيارة ديالك، l'entrée ديال الفيلا اللي هي هذه، وفيها 375 mètres carrés. فين جات هذه الفيلا؟ جات في تاركا، ابواب مراكش. الاخوان، تفضلوا معنا. وكما كتشوفوا l'entrée الاخوان ديال الفيلا اللي هي هذه، جريدة فيها 3 façades، يعني عندك ثلاثة ديال الواجهات، وعندك هنايا ثلاثة ديال الصالونات. عندك الصالون الاول اللي هو هذا، والصالون الثاني اللي هو هذا. يعني باقي خاصة الاخوان شوية ديال la finition، ولكن راه الثمن ديالها راه ثمن مناسب الاخوان بالنسبة للموقع وبالنسبة كذلك حتى المساحه. وكما كتشوفوا les escaliers بالرخام، وحتى الارضية كذلك بالرخام. هنايا كاينه تواليت اعزكم الله اللي هي هذه، وعندنا هنايا صالون ثالث اللي هو هذا كما كتشوفوا، وهنايا كاينه la cuisine. كما كتشوفوا la cuisine اللي هي هذه. وندوزو نشوفوا الجريده. الجريدة راه كبيرة الاخوان، كنهضروا على 375 mètres carrés. كما كتشوفوا فيها 4 chambres، فيها deux suites وفيها deux chambres. كما كتشوفوا ال premier étage اللي فيه les chambres، هذه suite كما كتشوفوا اللي هي هذه، الحمام ديالها وال dressing، بلاصة ال dressing اللي هي هذه، تواليت كما كتشوفوا لي هذه في salle de bain. les chambres الاخوان المساحة كبيرة فيهم. عندي deuxième chambre كذلك بلاصة les placards، مساحة كبيرة الاخوان. عندنا هنايا troisième chambre كذلك حتى هو كبير. شوفوا لي الاخوان، راه اتساع في الخاطر وفي كل شيء كما كتشوفوا. وهنايا كاينه تواليت بالحمام ديالها، وهنايا ال suite الاخيرة كما كتشوفوا. يعني les chambres كبارين الاخوان، حمام كذلك كبير كما كتشوفوا. الثمن الاخوان اللي هو 310 المليون قابل للتفاوض. ومرحبا بكم وساعة سعيده، والسلام عليكم.